حدن وعلتات حدن استسرح قيا تقادلتنا بالموبايل نقرصو بمذكر نصحفو زسنادو زغا صفويا بقانقان بمعري قانقان بسنصحف موانون زسنادو المصحف بعلي من علي ناري زي مثل تاريخاوي مصحف حفرهم قيا 80 حدن نزي يمثل اسكي نفزي ناي زعلت ملختي ناب محلاف كنسجرينا نابو نمسغارغن كفله سراويت حفرهم سنه سرعه افلطون يغني لنا كنبلا زغبنا ارمي أدو بركاويت متكعتن مكلخالن أرمي عسران كلتن سنسرعة فلطو كبلنا تقال لا جنرال يوهانس ولد جيرجس بخبر عدي مملو سلازي أرمي عسران كلتن دمغ زبالة طالعيت كنسنيو أرمي عسران كلتن يكفت أرمي عسران كلتن أرمي إسرائيل كلتن ناي تقادلاي سو أحفرهم مثليو سلازي تقادلاي يوهانس ولد جيرجس ناي زعلت ملختي تحلف خبر عد زخوركم كفل سراوي تحفرهم زخوركم ناي بوليتيكا ودوا توكلتي زخوركم أبلا سراوي زخوركم العلوة مرحتي سراويتنا زخوركم ناي منجستي لعلوة مرارحة زخوركم عدمات أجايش بتغلالا نقع بتقراي درجة ببعموت وزخبر ناي سماعتات علت سنة 15 كفتشحن 10 شعاتن أمت مرتكم هون كفل سراوي تحفرهم أنصار جلسايدا وكنات زكايدو وتقاللو أملكتو زسندو وتاريخو مصحف مرقات انكو عبد صحبكم انكو عبد صحبنا حزب تግራይ በብ ዘመኑ ዝገጥምዎ ናይ ጥፋት ፈተናታት ምካት ህልውንኡን ምርጋጽን ዘካየዶም ቃልሳት ከቢድ ናይ ህይወትን ንዋትን ዋጋ እናኸፈለ መጽኢ ካፍቶም ናይ ጥፋት ግፍዕታት ሓደ አረመናዊ ስርዓት ደርጊ ኣብ ሓውድየን بعشر شعات 8 عام مرت ورح سنة أب لعلي حزبنا زفت أمك أفن قفعنيو سلذ قنونيو كلهم سماعتنا نمذكر سنة 15 ببعمتو ناي سماعتات معلت خوينو خبر زتو سنة حزب تግራይ ولا قاب بزمانو كبتي ناي طفات حدقاتات ناقطمو انتمصو لحرموت نجوس نجستات زي إثيوبيا هذا يوحنس جن جزاء شوا خنيلهم بوليسي ببوليسي حزب تግራይ محدرو حفتو منطيلهم بقانقو ببخلو كي محدر كدكي كصلا كوارد كم سب كيرأ ننو على خبالع جيرم يعني تزقرم كعا أولن بجيم درن زشيمو شمنياتات بناي شوا نجوس زوحوام جز أبركات حزب تግራይ مس لمع مريتو حفتن ناقرسكا مهابينيرو إزي ناي تفاعات ناي تقنان أرعد استرد جغانو ولدنا بعشر شعات ثلاثات ناي تفاعات تقنان بارنتن امبيتا شقويانا بمولع دحر كبيد كوينات نسعرت هيدا سلاسة سعيرهم سرعات هيدا سلاسة سعيرهم مقالة تقاطات إيراميا بذي سنن بدا سرعات هيدا سلاسة ناي انجليز نفرتي
تتقيمو بمدبداب قداماي ويانا ولا كوا انت زيت سعره لغزيو تدغيلو خصنح مخنيات كويني ولدنا انصار زمناوي سرعات ولدنا انصار زوداو سرعات هيدا سلاسه زكايد وقالسي قداماوي ويانا نتي سرعات عبي متانققتا سلازنبره اتي ጨቋን سرعات شوا ابلعلي تغارو اتي زخفئ زسكحكح ናይ ጭቆና ስርዓት በመዝርጋሕ ህዝቢ ትግራይ ደግሞ ተመሊሱ ዳግም ተመሊሱ አንጻር ባርነት ንኸይቃለስ ተባታቲ ንኽተርፍን ይኹን እምበር ዝተደጎለ ቃልሲ ህዝቢ ትግራይ ድሕሪ 30 ዓመታት ከም ሓድሽ ተወሊዑ ን17 ዓመታት አንጻር ባርነታዊ መግዛእቲ ተቃሊሱ ተዓዊቱ ኣብ 19 ስሳታት ኣብ ኢትዮጵያ ይኹን ኣብ ዘዋና ንጹር ዕላማ ይሃልዎም ኣይሃልዎም ተቃሊሶም እዮም ይኹን እምበር ስርዓት ደርጊ ስዒሩ ናብ ስልጣን ዝበቅዐ ብሕታዊ ቃልሲ ናይ ህዝቢ ትግራይ ቃልሲ ጥራሕ እዩ ካልኦት ኩሎም ተቃለስቲ ፖለቲካዊ ውድባት ንምንታይ ከይተዓወቱ ተሪፎም ቃልሲ ህዝቢ ትግራይ ጥራሕ ንምንታይ ተዓዊቱ ዝብሉ ሕቶታት ንብዙሓት ናይ ፖለቲካ ምሁራን እንቁቁልሽ ወይ ሕንቅልት ኣይወላ እኳ እንትኾነ ነገር ግን ቃልሲ ህዝቢ ትግራይ ግልፂን ንጹርን ዕላማ ዘቐመጠ ናይ ህዝቢ ቅቡልነት ዝፈጠረ እምነቱን ተስፍኡን ኣብ ውሽጣዊ ዓቕሙ ዝተመስረተ ናይ ህዝቢ ወሳናይነት ዝኣመነ ከምኡውን ውሕልልን ብቑዕን ካብ ውድቀትን ዓወትን ገምጊሙና ተማሃረ ዝልወጥ መሪሕነት ስለ ዝነበረ እዩ ብተወሳኺ ኣብ ሕሉፍ ዘመናት ኣብ ዓለምና ዝተኻየዱ ቃልስታት ኣጽኒዕን ምስህሉ ውሽጣዊ ኩነታት ምስህሉ ውሽጣውን ወቕታውን ኩነታት ኣጣዓዒሙ ይጥቀመሎም ስለ ዝነበረ እዩ ህዝቢ ትግራይ ናይ 17 ዓመት ዕጥቃዊ ቃልሲ ኣካይዱ እንተዘይዕወት ነይሩ እንታይ ኮይኑ መሃለወ ስርዓት ሸዋ ቋንቋና ብርታትና ቅርስታትና ምስራትን ሙራስን ስለዝነበረ ባህጎም ባህጎም ሕጂ ትግርኛ ክንዛረብ ኣይመዓቀብና ሕጂ ብሄራዊ ውዳበታትና ኣይመሃል ፖለቲካዊ ውዳበት ማሕበራዊ ውዳበት ዝኾና ናይ ኢኮኖሚ ትካላት ኣይመሃለዋናን ሕጂ ከም ህዝቢ ህለዋና ኣረጋጊፅና አንጻር ጄኖሳይድ ኣይምተቃለስና ሕጂ ብዛዕባ ናይ ትግራይ መጻዕ ዕድል ኣይመዘተና እቲ ሕሉፍ ብረታዊ ቃልስና ትኽክል ኣይነበረን ኢሎም ዝከራኸሩ ወገናት እውን ሕዚ ዝዕድል ዝረኺቦም ክከራኸሩ ካልኣይ ወያነ ዕጥቃዊ ቃልስን ናይ 27 ዓመት ሕገ መንግስታዊ ስልጣንን ንህዝቢ ትግራይ ህልውንኡ ብምርግጋጽ ካብ ባርነት ዘድሐነ ጉዕዞ እዩ ኣብ ዝሓለፉ 34 ዓመታት بقالسنا فتيرنا يوزنورنا متشو كنتات انتي تتقمنا لبو شوعة عمت عتقاو قالسن دحرنا 27 عمت ثاني حيت منغستاو سلطانن بدمرو دحري 44 عمت اب تاريخنا بعينتو زتفلي بزحات ناي تمرت حيلتات استساتفولن አሎ ዝበሃል ናይቲ ዘመን ቴክኖሎጂ ውጽኢት ዝኾኑ አጽዋራትን ተዓጢቆም ህዝቢ ትግራይ ምስ ቅርሱ ምስ ታሪኹ ምስ ትውልዱ ንምጥፋእ 360 ዲግሪ ከቢቦም ካብ ዓለም ብምንጻል ናይ ዘር ምጥፋእ ኩናት አካይዳምልና ህዝቢ ትግራይ ናይ ሓድሽ ትውልዲ ዓቕምን ናይ ሰለስቲኡ ምዕራፋት ጅግንነት ልምድን ተመኩሮን ተጠቂሙ ከም ህዝቢ ኣብ ሓደ ዝኣክል መኪቱ ጥምረቶም
بتينو بزي حقاو سنبت ننابز مصوو كملسو بمقبار نتي بعلم دنو بعلم كبالعو غيري حلف ناي كلت عمت ناي كوينات مختنا كبار واقع قفلنا له كبار عوت زمزقونا لي حزب تግራይ كبار واقع خفيلو كبار عوت امزقي وطرح زي كونس ناي تولد هلونا خصل غيري كوينات هوت ود سب زقطف محبر سب زهوخ ايكونومي زودم انصار عبيت سلازخونه نحنا تغارو امريرنا اينا نخننو يكون بر انتي فتنا إلنا زكيرنا ينهلونا خينات ناي تغارو قصالي هلونا نمرغغاز زخل بقوع زيد فر نقصالي هلونا تغارو حس زغبر بحاوز تفتنه كبار تولدي هنيسناينا وسنات تغارو ناي صلاتنا اجندا تقبلهم وي بزي مردا انصار اتو كلاتنا تغارو كبار واغا خفلنا زمزغونا يعوت نتخبرناي هلونا عوت زخفلنا يمسواتن بمنشاو بمناسن نتعلم زغرمه زدممه حزب تግራይ አንጻር ባርነት ጥፋትን ዘርአዮ ተጋድሎ ጽንዓትን ብልሓትን ከራኽስን ከመራስሕን ከናሽውን ይስምዕለው ከምዚ ዓይነት ታሪኻዊ ስሕተት ዝፈጥረ ሓደጋ نحلف مختنا من نشاو طرح زي كونس حزب تግራይ نزمنات حشكرنان تقاليسو نخعوت مخنيات زخونو باليتات مالت سعراينت صنعات تسفا مورال هلخ ونه جigنነት حابو بدمرو ناي عوتنا مشتر زخونه حادنتو زناس اصره ناي هلونا طفات زسعب ني بارنت احلفو زركب ناي تغارو زي كونه تريئتات يريلو بزحات سبات انا نحده ودم الى ايتغادلكن نمنغست الى ايتغادلكن نزخونه تكالي الى ايتغادلكن نزخونه خبابي الى ايتغادلكن نزخونه مرحي الى ايتغادلكن ስለዚህ አነን ትግራይ ተጋዲለ ወዘተ እናበሉ በሚዲያ በስተፈላለ መድረኻት እንትዛረው ንሰምዕ ኢና ካብ ምዝራብ ሓሊፈምውን መዋቃቀስ እንትገብርዎን ሰሚዕና እሞ ትግራይ ዳኣ ብዘይ ውዳበ ትነብር ዲያ እሞ ትግራይ ዳኣ ብዘይ መንግስቲ ዶ ትነብር ያ እሞ ትግራይ ዳኣ ብዘይ ትካላት ዶ ትነብር ያ እሞ ትግራይ ዳኣ ብዘይ ኢሊታት ዶ ትነብር ያ እሞ ትግራይ ዳኣ ናይ ኩሎም ጂኦግራፊያዊ ጫፋት ውህልልቲ ዶ ይኮነትን ያ ስለዚህ ትግራይ ንትግራይ ከም ግዳል ማለት ንፖለቲካ ወዳበታትና ወንዩ ትምግዳል ንመንግስታዊ ስልጣንና ወንዩ ትምግዳል ንትካላትና ወንዩ ትምግዳል ንጠቅላላ እሊታትና ወንዩ ትምግዳል ንኩሎም ወሰናትና ወንዩ ትምግዳል ህዝብ ትግራይ ኣብ ዝሓለፈ ክልተ ዓመታት ዘካየዶ አንጻር ጄኖሳይዳዊ ኩናት ኣብ ሓፂር ግዜ ዓብይ ናይ ኩናት ሓይሊ ሃኒጽ እዩ ጸላእቱ መኪቱ ክፍለ ሰራዊት አሕፈሮምውን ካፍተን ህዝብ ትግራይ ዘፍሬን ታሪክ ሰሪሐን ህልውና ህዝብ ትግራይ ካብ ዘረጋገጻ ሙርጻት አሃዱታት ሓንቲያ ጸላይ ድሕሪ ትግራይ ምቁጽጻር ቃልስና ኣብ ገጠራትን ከተማታትን ትግራይ ዝተወደበ ዘይተወደበን ናይ ህዝቢ ማዕበል ብምፍጣር እቲ ዋና ወቃዒ ዝተወደበ ዕጡቅ ሓይልና ኣብ መላእ ትግራይ ተንቀሳቂሱ ውዳው እናዓበየን ዕላምኡ ብደባይ ውግ እናዳኸመን ጸላእቱ ብደባይ ውግ እናዳኸመን ናብ ስትራቴጂካዊ መጥቃዕቲ ክሰጋገር ተወሲኑ ናብ ተግባር አቲናይና በዚህ መሰረት ኣብ ትግራይ ሰለስተ ዓበይቲ ግንባራት ክህልውና ተገይሪ ምዕራብ ግንባር ማእኸላይ ግንባር ደቡብ ግንባር ተባሂሎም ለወቅቱ ሃይዎም እዩ ኣብ ከይዲ ድማ ምብራቅ ግንባር ክምስረት ተገይሪ
كلن جنبارات بالأخوان مسرت أبستمدوا البوتا ناتن قصا حايلا النعبيا أبلع لصلائي كاب قلتي كساب عبيتي وقعت ناكايدا دحري مصنح بخلتشحن عصرت سلستن مقابيت دحري ورقدينو بوتادراو كوماند استغبره اخبا اوادا دبانا كاب جنبار ارمي كعبي بمقبار كلن جنباراتنا سلسته كور زلون ارمتات كوكونا توسيني بهذه مسرت ማእኸላይ ግንባር ወይ ማእኸላይ ግንባር አርሚ ክልተ ተባሂሉ ሰለስተ ኮራት ውድብ መምርሕቱ ሃይወይ ኮር ሓደ ብሸሪፎ ወይ ወልደ ጊዮርጊስ ዝምራሕ ኮይኑ ክፍለ ሰራዊት አክሱም ክፍለ ሰራዊት ሃርበኛ ሒዙ ሽዑ ዘይተመስረተት ዝነበረት ክፍለ ሰራዊት ተባይ ፀሃየ ኣብ ናዓዴር ካብ ኩለን ወረዳታት ንኡስ ዞባ አክሱም ክትምስረት تأذت وهاي كور كلته بكبد فقاد تمرح خوينا كفل سراوي تجازي كفل سراوي حوزين حزي شعوب زي تمسرت سنبرت كفل سراوي أحفرهم أبعد حفرهم ما أخل غيره كاب كلن ورداتات نؤس زوا وردا نؤس زوا عدوا كتمسرت توسيني كور سلسته بسوء بزاي قعيش جرز جهر تمرح خوينا كفل سراويت أورارا كفل سراويت أمورا بمحاز شعوب زي تمسرت نور كفل سراويت يوحنس أب نؤس زوبا تنبين كاب كل ورداتات كتمسرت توسيني كفل سراويت حفرهم استمسرت اللبوتات على أي بقرب رحقات زقات أصرون توسعونه زفترلون ولا قا يكون مبر بهلف بدفرت اتستدلي ناي كفل سراويت مسرتها إعلام أخوك غيرميا كفل سراويت أحفرهم استمسرته له أحفرهم استسيمت له سوم بجنا سو أحفرهم زود أمرار حاون مرحاء جنا تقدلاي أحفرهم كوينو زي ناي تاريخ مقدت أمك أصغرمي كفل سراويت أحفرهم نزكايد عوتناي نتو مغيرو استراتيجيكاو متقعتي نخركو بستوهاوم تئزاز مسرت بزي عرفتي نلعلي 4-5 معلتات ادكامي غعزو كاب عد حفرهم ناب يجلابو متاو لأخوم بزغرم جغننت بقعتن تاريخ صريح بمقصال اما اقل هاجر تغورو اوارح زودو كبدتي وقعات أب كلهم تساتفهم لأخوهم بجغرنت فصيمم يا بفلاي أب ولديا أب غاشنا ناي سمنان حدن معلتي مكل خال مالتيو أو وجاله بلاغو قالت كبابتات فولي زبله جغرنت فصيمم يا نزي كله تاريخاو سرحيت كم نزي كله تاريخاو سرحيتكم جغننتكم من سند مصحف صحفكم ناب من رقاب مصحكم انكع دس ولكم انكع دس ولنا ناي كلهم صنع ناي كلهم صنعتنا جغننتنا سبئنانا فلفل حزبنا زخونه ግለሰብ ይሁን ፖለቲካ ውዳበይ ህዝቢ ዕላምኡ ዝሰሓተን ናይ ህዝቢ ዕላምኡ ዝኾነ ግለሰብ ይኹን ፖለቲካ ውድብ ህዝባዊ ዕላምኡ ዝሰሓተን ስብኡንኡ ዝሕደግን ካብ ናይ ህዝቢ ትግራይ ባህግን ዕላማን እንትወፅእ ጥራሕ እዩ ካብ ባህግን ድሌትን ህዝቢ ትግራይ ዝወፅእ ካብ ባህግን ድሌትን ህዝቢ ትግራይ ዝወፅእ ታራ ንኸርሱ ዝነብር እንስሳ እዩ ዝኸውን ክብርታቱ እዩ ክብርታቱ እዩ ዝሕደግ ዓቕምታቱ እዩ ዝስእን ግርማ ሞገሱ እዩ ዝቕንጠጥ ዝረግፍ ስብኡን እዩ ዝቕንጠጥ ባዶ እዩ ዝተርፍ ባርነት ተቐቢሉ
بارنة تقبلوا ناس أن تحلفوا ذهابي زخون أبدك سبات تزخف أي زحس من هوت بارنتي بارنت أبز تقبل كالو زمرت كالن جزء كاب سبنت ناب حسمان تستغير كالو جزء ناس أنتك نعم بعدنا تحلفك كاب اتهبر لا جزء يميرو سب زي كون كاس نعم بعدنا تحقها تخون ناس أنتك نعم بعدنا أحلفك مهاب نسب سب زبلو نايم حساب موسان تفتراوي محوراوي بحلاوي تاريخون مننت كبرتات امنتات بمنطق توماغويت كا زي تسعر تزاريب كا زي تسمع طرح زي كونس تماغوتولن تزارولن واننت زيبلكا بادايها تخو بفقاد أمباغننت ناتقنطرت ناتسفرت توهبكا كم انسساناي منبار فقاد ياتلوكا أبزي أمن كارلن زي تقوم كان سرحتي ناتوافركا دليت أمباغننات نكتفصم تجدد كابدق مزيوم زوص عمخا أمباغننات اتي محبرسب بزي حسو ناس أنتو زنطقو أفتي محبرسب وشتي كاب زلو الليتات قليهم كحدت بمفصام مننتهم شيطهم كاب بناس أنت منوار نخرصهم منوار مريسهم ناي أمباغنت مسارحين الأخن مفصامن بمكان اتي محبرسب ذهبهم امنت بمخحدن بمتلامن هذبي لزمانات كبيد واقع ناخفله أخبير وزنحه ناس أنت أم باغنناويان بزي حسو من قدي ستتيلوم بمؤتاو ناي بارنت سلبا يقوروه سلازو خونه هذبي ببي وداو أبيلو كل جزء مستوعلن نطف تساتافن كخوني قباو سلازي بخبري نهزب إعلامان محلاف كور مسواتي هزباونتهم أب مجرشة أبصيهم سمعتها تسخون تجارو أتهم ناي مجرشة هزبي تخون كبار واقع خفيلهم بصؤنتو كاب كلاتنا بصؤنتهم كاب كلاتنا للعلي خبر يوم نحنا حادرة علنا نحن الساحة ذهبنا حزباوي علامة أب قدمنا الله كلت حلافنتيهم أشكمنا خيدم ناس أنت نأمباغننت حلفنا كي نهب زجمروا هزاو نبصح اتعلامة فلتي زدنا قريولن اتم زقاقيو اتم نخرصم كولو ناس أنت محلفهم زشوتو ترحيم ناس أنتك أحلفك مشات كندزي زأكل كتفتصم زقدد وانجلي سواءتنا ما أنت تقرأهم تسويه أب تقرأهم تسويه أب تقرأهم تقبلهم سلازي إتا استسوء لا مريت إتا استقور لا مريت نبارنا تحلفنا كي نهب ببعمتو سمعتات بمذكار حاضرهم إن حدثنا لأخنا كنعوت يقبلنا كفل سراوي تحفرهم زيهم زجور زلوا كفل سراوي تحفرهم إذا كله واقع خفيلهم واقع زخفلنا له مسوات زخفلنا له كبرتاتنا مننتنا نابس على حلفنا خين هبي قد إمام سعرهم حجون قد إمام زلوا إذا ما صحف زي خاط حفهم نتولد دركبهم له عدس ولكم
ዘለዓለማዊ ክብሪ ንኩሎም ሰማዕታትና ስለ ዘዳመፅኩም ብጣዕሚ መስግን ትግራይ ትስዕር آيات